They work so hard every day. They come for the pitch, they train so hard. I think it's okay. They have a reason, but they have support. You stay together in all the games. They have to do that. Play. You work so hard. يعني الامر يعود لكرة القدم. اذا احنا لازم نلعبوا الكره الجميلة اللي موالفين متعودين عليها، لازم نقدموا الاداء اللي لازم نقدموه. Chaque يعني كل فرد من الفريق، peu importe la position تاعو، المكان تاعو، العمل تاعو، لازم يقدم اللي عليه باش ندعموا الفريق كلاعبين، كطاقم فني، كمسيرين. والجمهور كذلك لازم يؤدي الدور تاعو، تشجيع الفريق هذا ويدعمه في يعني المنافسات القادمة ان شاء الله. Your life, you have to take some challenge about that.